كيف ما تشوفوا معايا، انا في مقلاة وضعت فيها السبانخ اللي بخرتها، وضعت فيها زيت الزيتون والزيتون مقطع قطع صغيره. كما تشوفوا معايا، هنا عندي الثومه وعندي مطيشه محكوكه. بالنسبه للعطريه، درت شويه الملح، شويه البزار، شويه الخرقوم، شويه السكينجبير والخرقوم، وشويه الكمون، وشويه تاع القزبر حبوب مدقوق، زيت الزيتون كيف ما قلت. غادي نخلط الكل جيدا وغادي نخليها حتى تشحر. بقاو فين ما تشوف، بقاو فين ما تشوف، ما تمشيو فين حتى تشوفوا معايا السبانخ تاعنا. والسبانخ تاعنا وجدو بعد ما تقلات، بعد ما طابت تقلات مزيان، وقفات الزيته تاعتها. كما تشوفوا معايا، كيجيو بنان ورائعين. وبالنسبه اللي بغا يضيف هريسه تيضيفها. كتجي بنينه ورائعه، ما شهيتكم فيها.